أهلا بكم مشاهدي ومتابعي قناة بريق الذهب. معلومات نفسية غريبة عن علم النفس. هناك الكثير من المعلومات غريبة عن علم النفس لا نعرفها، وهي تتناول معلومات عن نفسية الإنسان في علم النفس، مثل أن هناك بعض الأشخاص يصابون ببعض الاضطرابات العقلية التي تجعلهم يقنعون أنفسهم أن حياتهم هي جزء من مسلسل تلفزيوني. يعتقد بعض الناس أن لديهم القدرة على العمل بأكثر من شيء في وقت واحد، ولكن في الحقيقة الدماغ لا تستطيع التركيز إلا في شيء واحد فقط، وقد يتحول التركيز من شيء إلى شيء آخر. أن القراءة في الكتب والورق أسهل بكثير من القراءة عبر الإنترنت، وذلك لأن الشاشة تعمل على تشتيت ذهن الشخص وتشتيت التركيز وإجهاد العين. أن العمل الجماعي يعمل على تقوية الروابط بين الفرد وبين المجتمع، حتى وإن كان لا يحب الأشخاص المتعاملون معهم. اللوم هو أحد التصرفات اللا إرادية التي يقوم بها الشخص عند تعرضه لموقف محرج أو سيء، فهو يلوم شخص آخر أو يلوم الظروف، وهذا فعل ينتج من طبيعة البشر. إذا تعرضت الدماغ لرفض شيء معين فإنه يؤدي إلى الشعور بالألم، مثل شعور أي جزء في الجسم بإصابة معينة. الباحثون ناقشوا إضافة إدمان الجلوس على الإنترنت كأحد الاضطرابات النفسية التي يتعرض لها الشخص. الأشخاص سريع البكاء في المواقف العاطفية شخصيات رومانسية غارقة في الخيال، ومحبة للهدوء والسكينة، وكارهة للضجيج والفوضى، بحسب علماء علم النفس. كما أضافوا علماء علم النفس أنه ليست شخصيات ضعيفة ولا مرتبكة، ولكنها شخصيات حساسة تثور مشاعرها لتتحول إلى دموع منهمرة تبعا لسيكولوجيتها اللطيفة التي تميل إلى الرأفة والرحمة. حينما نكون في حالة شعور بمشاعر الحزن أو القلق، تكون قدرتنا على التحكم في النفس ضعيفة، مما يؤدي إلى ارتفاع نسبة اتخاذ قرارات خاطئة. أعزائي مشاهدي ومتابعي قناة بريق الذهب، شكرا لمتابعتكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم منا كل جديد. دمتم في حفظ الله سبحانه وتعالى.